كيف بيتم تحضير جبنة كريم بوك؟ حليب، كريمة، رشة ملح، مادة تخمير طبيعية، وصارت جاهزة بدون إضافات، بدون مواد حافظة، لأنه الطعم الطبيعي هو الألذ.